هذا هو اللي يرجع لك شعرك حرير، هذا هو اللي traiter شعرك juste après la douche تاعك، يعني في la douche après shampoing تستعمليه، ديريه après shampoing، ديريه soin démêlant اللي تشوف فيه. هذا c'est un soin démêlant d'origine، il vient du Maroc، اللي معروف بزاف بزاف بزيت الارغان. شعرك يرطبهولك، يتريتيهولك، يولي شعرك حرير. البنات راهو عند Action وال prix تاعو يدير غير 1 اورو 65 كيما راكم تشوفوا هنايا، 1 اورو 65. جربوه يا البنات. ال flacon راهو فيه 200 ml، يعني فيه بزاف يكفي بنات. ريحته ولا اروع، انا جربته عن تجربه، داير معايا. حطوا le rayon تاعو هذا يطيروا به البنات كامل. اللي جرباتو تروح تخلي les commentaires، اللي ما جربتوش طير vite fait عند اكسيون تشريه. البنات راهو هنا في le rayon وين حاطين les shampoings هادو كامل، دايرين des démêlants، تسمى des soins اخرين، mais انا le meilleur pour moi، surtout اللي عندها les cheveux colorés، اللي دارت les teintes ودارت les mèches، هذا هو المرطب اللي يرطب لها شعرها، le meilleur.